تما. أشكر جميع الأساتذة والعائلة لأنهم ساعدوني بالنجاح بهذا المعدل، وهو 9.73. الشكر والتقدير لأساتذتي الذي يرجع لهم الفضل طبعا فيما حققناه من نتائج تشرف الوطن، ولعظيم الشكر أن أكون فردا من أشبال الأمة التي تقدم تعليما شعاره الوفاء، العمل والانضباط. نشكر كاع اللي عاونوني باش ندير هذا المعدل، صحابي، الأساتذة، الأساتذة تاع اليوتيوب، ما أبويا كاع.